راسكم الاخوان، واحد المهنة بعدا اول وحده غتبدا في المغرب غادي تطير، ما غاديش تبقى، اللي هي centre d'appel. centre d'appel، الناس اللي كانوا كيتموعشوا منه، الناس اللي كانوا كيخدموا مساكن ب 4000 5000 درهم بالشهر، ما غاديش يبقى ياخذوها. باش؟ لان لاش؟ الذكاء الاصطناعي حاليا ولا كيدير الخدمة ديالهم بال triple ولا باكثر من داكشي، فيه اللغة بالدارجه، بالعربيه، ب l'anglais، بالاسبانيه، باش ما بغيتي. كنا شحال هادي الدراري مساكن كيدخلوا كيترزقوا الله، دريات ودراري كيدخلوا centre d'appel، كيدخلوا كيبقاو يهضروا مع الناس، كيديروا التجارة طاطاطات، غادي خدامين ديما ال casque ديالو خدامين الى اخره. هذا هو المشكل. دابا هذه الخدمة ما يبقاش غيديرها انسان، غيولي يديرها الروبو. دابا الروبو غادي يولي هو كيتاجر، كيدير اي حاجة وكيهضر بجميع اللغات. يعني ما غنبقاوش نتسناو واحد مغربي يتسناو نعلمو l'anglais ولا français ولا اسبانيا، هو اللي غادي يولي يجاوب لنا في ال PC وقا نهار كامل دير ال casque ديالو ويتواصل مع الناس وهذه ويشرح لهذا ويشرح لك هذا ولا كذا ولا هذه. المهم باش كيدبر على راسو مسكين القوت ديالو اليومي. انا شوف صراحة كاينين شي بعض المهن مساكن bye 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 بسبب الذكاء الاصطناعي. دابا غيولي يتحكم الروبو، غيتحكم في كل شيء. دابا بحال هاد المهنة ديال ال centre d'appel، كان هما كيتواصلوا مع الناس، كيبقى يهضروا مع الناس كذا. دابا لا، دابا غيوليو يحطوا لك روبوات كذا في ال PC، طلق لعيبات طاطا، كيهضر مع العالم بجميع اللغات، جميع اللغات. شو نقول؟ كاينه غيهضروا معاك ويجاوبوك العباد. الذكاء الاصطناعي راكم نتوما عارفين، فيه طبيب، فيه مهندس، فيه كاتب عمومي، فيه اي حاجه، اي حاجه. شوف اي حاجة وليتي كتصور لي الحاجة كيقول لك هذه كدوي على هذه، هذه خاصك دير لها هذه، هذا كذا كذا. مثلا نعطيك غير exemple، شحال هذه كنتي ورقة ديال الطبيب ما كتعرفش تقراها، كتصورها كتلوحها ليه، كيقول لك ها الدواء ديالك، كيخرج لك الى اخره، فهمتيني؟ هاد الفانيد لاش كيليق؟ هذا كيقول لك الماكله، كيقول لك هذه شحال فيها ديال السعرات الحراريه، هذه ديال واش تليق الكوليسترول ولا ما تليقش، صحاب la goutte هذه ما تليقش. ولا كلشي كيخدم بالروبو ديال الذكاء الاصطناعي. donc هاد المساكن هادو، الدراري هادو اللي كيخدموا في هاد الخدمة ديال centre d'appel وديال الكاتب عمومي والى اخره، بزاف المهن هادو. من هنا نقول لك واحد القضيه، نعطيك 6 شهور، عام، ما يبقى حتى واحد يبغي، مع كامل الاسف. انا خوتي عاد كيسحب لكم انا ضدكم ولا لا. لا، انا والله العلي العظيم حتى انا حضرت لشي حوايج تغيروا في الحياه. كانوا الناس كيتموعشوا فيهم، اي واحد كان كيدبر على راسو والعيبات كذا ولا. دابا مع الاسف مساكن الناس اللي خاصهم دابا، اللي كاين اللي مزوج، كاين اللي والد، كاين اللي كان مرسم، كاين اللي كان، اش غيديروا معاه؟ عندهم يديروا ليه. غيقول لك الوقت طورات، حنا في زمن العولمة والتكنولوجيا، انت ما عندك ما دير. donc انت غيخدموا بك كانك حاشاك كنتي حمير ديالهم، خدموا بك وعيبات. ملي غيسالوا بك يقول لك راجل غيعوضك، ما هو انسان، ما هو حيوان، ما هو حتى حاجه، هذا روبو كيتحكم في العالم يتحكم فيه. ولكن الله عز وجل راه كيحكم في العالم كامل، فهمتيني؟ ولكن حنا في زمن العولمة والتكنولوجيا، بنادم خاصو يامن بهادشي. غير هي بنادم دابا حاليا اللي كيقرا مستقبلا يدير شي مهنة اللي غادي تكون غتجي مع الذكاء الاصطناعي واللي غتخدم بها مستقبلا. انا كنوصيكم هي التجاره، التجارة لن تموت.